قرب شويه، قرب هنا، قرب أصاحبي. يا السلام عليكم خوتي، كنا ماشيين تلقينا خاي الياس مالكي، جيت عنده البارح بالليل، تبارك الله. شرف ليا. جبرت ناعس، دوي اخي. وتحياتي لخويا سوليفات الطنجاوي، وراك عزيز وشرف عزيز. ليا. والناس ديال الشمال راه عندهم بلاصة خاصة في القلب، واي واحد جاي من طنجه مرحبا به وشرف الله ليا. يعزك وراك والله عزيز إلا علينا. شرف ليا. شوف، اسمعني اخي الياس. والله الا شرف ليا. اسمعني، طنجة اقسم بالله رجال. كيموتوا عليك. الله يحفظك. كيموت، الله كيبغيوك يحفظك. دير الله بصح. يحفظك. فهمتيني، كتفوج ولاد علينا. الوقت وفاهمين الله يعزك، الحياة الله وقرا يرحمك. شي message بلال العقاد، الله يرضى عليك. آه، بلال العقاد. قول له يدير عقلو. خليك في ثلاث رسالة، خليك لي تاكل العصا في طنجة. دريو الشاوي مسكين، الله يسهل عليك. آه، الله يعزك، موت عليك. الله يحفظك. الله يحميك، انا في راسي كاين، الله يحفظك. سلامتي. انتم كما كتشاهدوا معنا القوة ديال سوليف الطنجاوي مع الياس المالكي، مشينا عنده ست جديدة باش يتصور معاه باش يتشهر. وهذا السولي هذا اللي كتشاهدوه اللي مشى يتصور مع الياس المالكي، كيمشي يتصور مع المشاهير في طنجه في الشمال كيتقلب عليهم. déjà كان مشى تصور مع الروفي، سمع معاه فيديو، قال له سينا خاو ديالو باس راسو. من بعد بان في واحد الفيديو يقول لهم هذاك ماشي راجل، خرج من كيكلاشي. عملنا بزاف د المشاهد ديال المغنيين اللي معروفين بلا ما نسمي الاسماء ديالهم. فغادي عملت انا هذا الحول هذا اللي الياس المالكي، رد بالك منه. مرة مرة راك رحبتي به وكبرتي به ودرتي معاه فيديو، مع الاسف غادي يتقلب عليك. عقلوا عليا اخوانا، عقلوا على هذه اللقطة دي اللي كنقول لكم انا. باقي غدا ولا بعد ولا ديلا، المهم واحد النهار يخرج طول عرض الياس المالكي باش يدير به le buzz، باش نكونوا واضحين ومتفاهمين، حيت هذا ديما كيدير بحال هكا. الناس اللي كتعرفوا في فيسبوك راه كتعرفوا كي داير، ماشي مالكي يا اخر ديك الهبيل، هما بجوج بيهم هبال. هذا لما كيدقوا على بلال العقاد في هذا الفيديو، بلال العقاد هيك عايز خط. دابا هاد خان هذا مشى عند المشاهير، حق واحد مشهور واحد مقهور هنايا، ديك المعقد اللي في ريسانه كان باغي يمشي لعند هاد السيد هذا، باغي يمشي يتلاقى مع بلال، وبلال ما خصوش يتلاقى معاه، باش déjà عياق تا هو كلاشا بلال وتقلب على بلال، وبلال عارف اذا مشى تلاقى معاه وغدا ولا بعدو غادي يهضر عليه بشي فيديو. عليها بلال العقاد ما بغاش يتلاقى معاه مرة، مشى عند ولد مالك، ولد مالك الياس المالكي، انت مالكي فيق من القلبه، غدا يتقلب على الزامل وكيخرج في الطلوع. بعد الساعة ولا كنهضر دير هوك ولا دير بحال هوك، وانا كندير لك هوك. المهم حسن انت ما فيكش الخير، ما كتسمعش الخير في الدراوش، ما كتعاونش الدراوش. لاحظت ال lives ديالك طلعوا عندك الدراوش مقوده مرقصه العملية، كتبلوكيها كتهبطها، بنادم ما كتقدرش الناس، ما كتراعيش الظروف ديال الواحد. ها حيت انت قال لك الله يحفظك من الجيعان ولا شبع عيادي ديالك انت المالكي. دابا انت جيعان ملي شبعتي، قال لك الله يحفظك من الجيعان ولا شبع عيادي ديالك، ما كتشوفش الخير، ما فيكش الخير ونكار الخير، ما كتعاونش الدراوش. ربي رزقك عاون الدراوش وكذا وتعاطف مع الناس اللي ما عندهاش. طلع معاك شي واحد في التيك توك دير معاه جولة، ربحو كل الناس ديالك يربحوه، شي واحد معاق، شي واحد كيعاني، شي واحد سكر العملية، شي وحده مريضه، شي واحد مريض نفساني. المهم الشعب راه كيعاني، تعاطف مع المغاربة. عطاتك في الميديا عاون الدرويش، ولا ما تبقى تكبر وتحسن كرك ما نعرف شكون انت، اخر راي في الثروة، فهمتيني؟ كاملين ولاد الشعب. الا انت ضايق بهادو، انا ما عمري قلبنا بالله ماشي بهادو، حيت هادو غير وسخ الدنيا الموسخ. تيدير الخير صدق زكي فرق عامل الخير، الخير ديالنا القبر ملي غنموتو ما دي معاك لا فلوس لا سترينغ لا دار لا دوار، حتى السطح ما غاديش معاك، ديك البيت اللي في السطح ما غاديش ديه معاك، غادي دي معاك الاعمال الصالحة. فلهذا فحدك باقي في الدنيا وربي رزقك وكتربح كتدخل واحد الاجرة صحيحه في الشهر، عاون بها الدراوش، ارحم ترحم. بقى كتهضر على حفار البيار، بقى تعاون ديك الناس في الدواوار في الباديات في الجبوله، تما راه الناس مهبوله ما عندهمش الماء. الا دير لهم البيار، حفر البيار وصرف الناس ديالك ويحفروا البير وكذا، ارحم ترحم، ارحم من في الارض يرحمك من في السماء. الحق انت خسارة خسارة، جيعان ما كابرش في الخير، كيبان في الجوع. واخا دابا انت دبرتي على راسك هيداك وباقي فيك الجوع، فهمتيني؟ انا كلامي واضح ومسموع، ما خصنيش ندير عليك كاع.